السلام عليكم بنات، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا مزيانين بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم كيكة الشوكولات في الخلاط مع la sauce منا فيها، كتجي خطيرة سهلة دغيا كتوجد. خليكم معايا في المقادير وطريقه التحضير. انا عندي الخلاط، استعملوا اي خلاط عندكم. عندي كاس ونص السكر. غنبداو ب la sauce د الشوكولات هي الاولى اللي غنخرجوا منها حتى الخليط د الكيكه. عندي كاس ونص السكر، كاس د الزيت، وكاس ونص د الحليب، وربع كاس د كاكاو. صافي كنخلطو مزيان وغنقسموه. انا غنخرج منه كاس، هانتوما غتشوفوا معايا دابا. الفران عندنا كيسخن على قبل درجه 180 من تحت ومن فوق. تقدروا تستعملوا moule مدور، تقدروا تستعملوا moule طويل، ولكن من الاحسن يكون واسع باش ملي نعملوا la sauce تبقى فيها. هانتوما غتشوفوا غنخلط. هنا خرج لي كاس la sauce، صافي غنخليها. دابا اللي خليته غنزيد عليه جوج د البيضات بدرجة حرارة المطبخ، وغنزيد عليه واحد فانيليا ومعلقة صغيرة د الخل ورشه د المليحه، وغنزيدو الطحين جوج د الكيسان، ولكن غنعمل الكاس الاولي وغنطحن، وغنزيد الكاس الثاني ونعمل عليه معلقه كما قلت لكم الخميره د الحلوى وغنطحن. صافي هذيك la sauce حتى كتخرج من الفران ونخليوها تبرد وكنقطعوها. هانتوما غتشوفوا ما غنشكوهاشي، كتخرج لذيذة واقتصادية. كما قلت لكم كنحاول دائما نجيب مقادير اولا وصفات اللي كتكون اقتصادية في متناول الجميع. دابا تبارك الله الحرارة ما كيعجبنيش نبقاو بزاف في الكوزينة. انا دهنت ال moule ديالي بالزبده والطحين صافي، وغندخلها الفرن مده 30 دقيقة كطيب عادية. صافي كما كتشوفوا انا عملتها في ال moule دجاج باش تما غنخليها. صافي ما نحتاجوش نتكوها ولا شي حاجة، غنقطعوها التقطيع اللي بغيتو. انا قطعتها باش صافي غنعمل la sauce ونخليها تشربه. ملي غنجي نقدموها نعملو بها مريندا ولا شي حاجة نهزها هيداك بلا ما نبقى نقطع. صافي وخليتها حتى بردت مرة، قطعتها عملت لها la sauce ديالها. في ديك كاس كان كافي ووافي كما كنقولوا حنايا، كان كافي ووافي، لان هي ملي غتشرب la sauce غيبقى لها مع الجنيبات ديالها. اش غنقول لكم، الناس اللي كتعشق الشوكولات غادي يعجبها هاد الفيديو. صافي بقيت هيدا بشوية كنشوف المواطع اللي ما دخلوا لا شي la sauce. صافي وهنا حكيت الشوكولات وبقيت كنعملو من فوقي. تقدروا تزينوها باش ما بغيتو ولا تخليوها كما هي. صراحة انا ما صبرتش عليها، غنقطع غنهزها دابا قدامكم وغندوقها. جات غزاله، تشربوها مع شي كاس القهوة اولا شي كاس الحليب، يا سلام، اولا كاس داتاي اللي يعجبكم. دغيا كتوجد ما كتعطلش بالحق. باش نقول لكم سهلة سهلة سهلة، والمكونات ديالها بسيطة، و la sauce ديالها كنخرجوها منا وكنهنيو بالنا. نتمنى يعجبكم الفيديو، ما تنساوش نيش من الدعم ديالكم. شكرا بزاف على المشاهدة، نتلاقاكم فيديو جديد، مع السلامة.